بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذي الأعزاء، معكم معلمتكم اليوم في حصة جديدة مع تعلم الحروف. إذن اليوم سوف نتعلم حرف جديد. إذن اليوم هو لحرف جديد، هو حرف القاف. حرف القاف. قبل أن ندخل إلى هذا الحرف يا أطفال، تعالوا معي نراجع بعض الحروف السابقة وبعض الكلمات. يلا نتذكر الآن مع المعلمة. إذن حرف، نقرأ مع المعلمة حرف فو، ثم حرف ع، حرف غ، حرف ك، وحرف لا. نعيد: فو، ع، غ، ك، ولا. يلا نقرأ معا بعض الكلمات. فراشة، فراشة، علم، علم، غزالة، غزالة، ديك، لعبة، لعبة. إذن بعدما انتهينا من هذه المراجعة الخفيفة، سوف ننتقل إلى استخراج الحرف الجديد ألا وهو حرف القاف. يلا نلاحظ هذه الصور الموجودة أمامنا. نلاحظ الصورة. هذه صورة قرد. قرد، قرد هو نجد فيه حرف القاف قرد. هذه الصورة هي صورة قلم. قلم، نستمع: قلم. نحن نسمع حرف القاف. الصورة الثالثة لدينا قنفذ. قنفذ في أيضا حرف القاف. مقص، مقص، وبندق. الآن ننتبه، لدينا 3 كلمات سوف نستخرج منها حرف القاف. إذن عندنا كلمة قمر. قمر. متى يظهر يا أطفال القمر؟ في النهار أم في الليل؟ إذن القمر هو يظهر في الليل. القمر وتصاحبه النجوم. إذن عندما نرى القمر يعني نحن في الليل. يلا نعود: قمر. الكلمة الثانية قفة. قفة، أنا أحمل القفة وأذهب إلى السوق لشراء الخضر والفواكه. إذن القفة هي التي أضع فيها المشتريات التي أشتريها من السوق. الكلمة الثالثة قرد. ها هو القرد، هو حيوان متوحش أم أليف؟ نعم، أحسنتم. القرد هو حيوان متوحش. ماذا يأكل القرد؟ تذكروا معي، ماذا يأكل القرد كثيرا؟ جيد، القرد يأكل الموز. يلا نعود إلى درسنا ألا وهو حرف القاف. إذن نأخذ كلمة قمر. قمر. إذن ننزع حرف الراء، يبقى لنا قم. قم. ننزع حرف الميم، يبقى حرف ق.
نعيد ق. نعيد ق. الكلمة الثانية هي كلمة قفة. ننزع التاء يبقى قفة. قفة. ننزع حرف الفاء يبقى حرف قو. ماذا يبقى؟ حرف قو. ماذا يبقى؟ قو. كلمة قرد. نقوم بالمسح التدريجي. نمسح حرف الدال. قر. ننزع حرف الراء. قي. قي. إذا نعيد قا قو قي. قا قو قي. إذا حرف القاف فوقه فتحة ق. نعيد ق. نعيد ق. حرف القاف ضمة قو. قو. حرف القاف كسرة قي. إذا نعيد قا قو قي. قا قو قي. قا مثل كلمة قلم. قلم. أستعمل القلم للكتابة. القلم يستعمل للكتابة. إذا ق قلم. ق قلم. ثم قو قنفذ. نلاحظ جيدا يا أطفال القنفذ هو حيوان مليء بالأشواك. إذا القنفذ هو حيوان صغير، حجمه صغير ولكنه مليء بالأشواك. إذا قو قنفذ. قو قنفذ. حرف قي. قي قطار. قطار. إذا القطار يا أطفال هو وسيلة من وسائل النقل. إذا القطار هو وسيلة من وسائل النقل. إذا أين يتحرك القطار؟ إذا القطار يتحرك في السكة الحديدية وهو من وسائل النقل البرية. إذا القطار هو من وسائل النقل. إذا نتذكر ونعيد ونكرر. قا قو قي. قا قو قي. قاف فتحة قا. قاف ضمة قو. قاف كسرة قي. الآن سوف نقوم بحل هذا التمرين لكي ندعم فهم حرف القاف بالحركات البسيطة. إذا سنستخدم حرف القاف قو قي في مكان المناسب. إذا عندنا كلمة فصل. فصل. سنضيف حرف القاف. نقرأها قفص. قفص. إذا القفص هو المكان الذي نضع فيه الطيور. القفص نجده في حديقة الحيوانات. نجد بداخله الحيوانات، خصوصا الحيوانات المتوحشة، لأننا لا يمكن أن نتعامل مع الحيوانات المتوحشة بدون وجود القفص. إذا نحن نرى الحيوان المتوحش من وراء القفص. إذا قفص. ثم حرف قو في كلمة نون. نضيف حرف القو للحرفين لنحصل على كلمة قطن. قطن. إذا حرف القي صتن. نضيف حرف القي لنحصل على كلمة قصة. قصة. إذا القصة تحكيها
الأم لأولادها في الليل لكي يناموا. القصة تحكيها المعلمة لتلاميذها لكي نستخرج منها العبر. إذن قفص، قطن، قصة. قفص ق، قطن قو، قصة قي. الآن سوف نضيف لحرف القاف الحروف المد. إذن حرف القاف نضيف له الفتحة. كيف يقرأ؟ ق. كيف يقرأ؟ ق. نضيف له ألف المد نقرأه قا. نعيد قا. نعيد قا. إذن حرف القاف نضيف له ضمة. كيف نقرأه يا أطفال؟ قو. إذن قو. نضيف له واو المد قو. قو. حرف القاف كسرة قي. قي. حرف القاف ياء المد قي. إذن عندنا قا قو قي. قا قو قي. قا قارب. قارب. القارب يطفو فوق الماء. فوق الماء. قارب. قو برقوق. برقوق هو فاكهة من الفواكه التي تكون في فصل الصيف. برقوق. قي مثل كلمة فقير. فقير. الفقير هو الإنسان الذي يحتاج إلى المساعدة وهو لا يملك قدر كبير من الماء. إذن على الشخص الغني أن يساعد الفقير. إذن قا قو قي. إذن قا قو قي. نعيد قا قو قي. نعيد قا قو قي. قا قو قي. المد يعني نمد جيدا الحرف. قا قو قي. إذن الآن سوف ننتقل إلى أشكال حرف القاف. إذن بطبيعة الحال حرف القاف سنجده في أول الكلمة، في وسط الكلمة، وفي آخر الكلمة. إذن بطبيعة الحال كتابته سوف تختلف بطبيعة الحال بموقعه. إذن الكتابة ستختلف. هو حرف القاف في أول الكلمة. هنا في وسط الكلمة سوف يلتصق بالحرف قبله وبعده. حرف القاف في آخر الكلمة عندما يكون ملتصق بالحرف الذي يسبقه. وهنا حرف القاف في آخر الكلمة غير ملتصق بالحرف الذي يسبقه. وسنلاحظ هنا من خلال كتابة الحرف أن حرف القاف شديته تشبه حرف النون. هو لا يشبه هو يبدو نوعا ما أنه يشبه في الكتابة حرف الفاء، ولكن حرف القاف لا يشبه حرف الفاء لأن شدية الحرف تشبه حرف النون، بخلاف حرف الفاء شدية الحرف تشبه حرف الباء. إذا نلاحظ هنا سوف نلاحظ هذا الفرق من خلال الكتابة. إذا حرف القاف في أول الكلمة إذا عمودي أفقي، وهذه الدائرة الصغيرة. إذا حرف القاف في أول الكلمة. حرف القاف في وسط الكلمة أفقي منحني ثم أفقي ونقطتين. الآن الاختلاف سوف يبدو في آخر الكلمة. إذا حرف القاف في آخر الكلمة الملتصقة بالحرف
أفقي، دائرة مغلقة، وننزل تحت السطر وليس فوق السطر. الحرف غير واضح هنا. إذا حرف القاف في آخر الكلمة ملتصق بالحرف، وهو ينزل نوعا ما عن السطر الرئيسي. إذا الآن حرف القاف في آخر الكلمة غير ملتصق بالحرف. إذا شدية الحرف نلاحظ هنا أنها تشبه نوعا ما حرف النون. إذا حرف القاف في أول الكلمة، في وسط الكلمة، في آخر الكلمة ملتصق بالحرف، وفي آخر الكلمة غير ملتصق بالحرف. وأعيد وأتذكر تلاميذي الأعزاء أن تستخدموا دائما الألواح مع المعلمة لكي نتدرب معا على الكتابة، وبتكرار التدريب سوف نكتسب بطبيعة الحال كتابة الحرف، ونكتسب قراءة الحرف وتوظيفه في الكلمات. إذا الهدف دائما هو توظيف الحرف في الكلمات لكي نقرأ الكلمات، ومن خلال قراءة الكلمات سوف يمكننا أن نقرأ الجملة. إذا الآن لدينا تطبيق لكي نوضح في هذه الكلمات المواقع التي نجد فيها حرف القاف في الأول، في الوسط، وفي الأخير. إذا لدينا يطلب منا أن نحيط بحيز حول حرف القاف. إذا نقرأ الكلمة قطة. القطة هي ذلك الحيوان الأليف الذي يحبه جميع الناس، وبالخصوص أنتم الأطفال. إذا قطة. أين هو حرف القاف هنا؟ نلاحظ جيدا في الكلمة قطة. إذا حرف القاف هو في أول الكلمة. إذا الكلمة الثانية لدينا بقرة. ماذا تعطينا البقرة؟ البقرة تعطينا الحليب. إذا اليوم تداولنا كثيرا الحيوانات الأليفة والمتوحشة. إذا البقرة هي حيوان أليف يعطينا الحليب. إذا بقرة. أين هو حرف القاف هنا؟ حرف القاف في وسط الكلمة. الكلمة الثالثة صديق. الصديق هو الذي يدرس معي، الذي يلعب معي، والصديق وقت الضيق. صديق. أين هو حرف القاف هنا؟ نلاحظ جيدا. إذا هنا حرف القاف في آخر الكلمة ملتصق بالياء التي تسبقه. بقيت لنا كلمة أخيرة هي كلمة برق. البرق هو ذلك الصوت أو الضوء الذي يأتي عند نزول الأمطار. إذا قبل الأمطار دائما نسمع صوتا مدويا وهو الرعد والبرق. إذا عندما يكون البرق والرعد حذاري لا نخرج أو نطل من النوافذ. إذا برق. إذا حرف القاف هنا في آخر الكلمة وغير ملتصق بالحرف. إذا نحيط بحيز حول حرف القاف. إذا نراجع معا. قا قو قي. نعيد. قا قو قي. نعيد. قا قو قي. قا قو قي. إذا إلى هنا يا أحبائي ويا تلاميذي الأعزاء يكون قد أنهيت حصة اليوم،
ولنا موعد آخر في اكتساب حرف جديد وفي استدراك هذا الحرف عن طريق ألعاب قرائية. إذا أترككم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة وإلى موعد قريب إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.